لي كوردوني دو ا و بي، عطاونا لي كوردوني ديال جوج نقاط، قالوا لنا حنا نخرجوا لي كوردوني ديال ا بي. فاصيل كنطبقوا نيشان العلاقه اكس بي موان اكس ا ايكغيك بي موان ايكغيك ا، وكنلقاو هادشي الحساب، تخرج لكم ناقص 4 ناقص 2. لا ديستونس دابا ا بي كنطبقوا العلاقه اللي كنعرفوا هي جذر اكس بي ناقص اكس ا او كاري بلس ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا او كاري. هنا بلا ما نعاود الحساب، خدينا هادو نيشان لي كوردوني ديال ا بي كندير لهم او كاري، ناقص كتمشي مع او كاري، ردوا ليها البال راه شحال من واحد باقي تينسى هادي، ناقص كتمشي مع او كاري تخرج لنا 4 أس 2 هي 16، 2 أس 2 هي 4، 16 زائد 4 هي 20. دونك سي غاسين 20. السؤال الثالث قال لك واش السي كتنتمي للدي، فيريفي، عطانا لي كوردوني ديال السي باش نعرفوا حنا واش كتنتمي ولا لا. كنهزو هاد الطرف ديال ليكواسيون ريدويت اللي فيه موان 2 اكس بلس 2، كنعوضو في اكس سي. الا خرجت لنا ايكغيك سي يعني هاد 4 راه ابارتيان، ما خرجتش راه نابارتيان با على ضغط دي. اذا ناقص 2 اكس سي زائد 2 تساوي ناقص 2 في ناقص 1 هي اكس سي زائد 2 ناقص في ناقص تعطينا 2 زائد 2 هي 4 تساوي ايكغيك سي. دونك سي ابارتيان دي حيتاش لقينا 4 و 4 هي لوردوني ديال سي. ليكواسيون ريدويت دو ا بي عندنا لي كوفيسيون ديريكتور كنحسبوه بهذه الطريقه، ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا على اكس بي ناقص اكس ا، هذه هي القاعده. هذا الشيء الحساب تخرج لكم واحد على جوج. بالنسبه لبي عندنا هذه هي الطريقه باش عندنا اصلا ليكواسيون ريدويت هي هذه، ايكغيك كتساوي ام اكس بلس بي، اذا لوحو ام اكس الجهه الاخرى تولي ناقص ام اكس. دونك بي كتساوي ايكغيك بي ناقص ام اكس بي، اللي بيعوض هنا بأ ماشي مشكل، يعوض بايكغيك ا اكس ا. اذا اختاريت انا نعوض ببي، عندنا بي اكس بي هو ناقص واحد و ايكغيك بي هو واحد، دونك نعوض بايكغيك بي هو واحد. الكوفيسيون ديريكتور يلاه حسبناه، واحد على جوج في ناقص واحد، الباقي هي الحساب، ناقص واحد على جوج في ناقص واحد هي زائد واحد على جوج، نوحدو المقام تخرج لنا 3 على جوج. دونك ا بي ا بور ايكواسيون ريدويت ايكغيك ايكال 1 دومي اكس بلس 3 دومي 5. قال لنا واش ا بي و دي بيربونديكولير ولا لا. قال لنا مونطري يعني راه هما بيربونديكولير اصلا. اذا نهزو الكوفيسيون ديريكتور ديال دي ونضربوه في الكوفيسيون ديريكتور ديال ام ا بي، الا لقينا ناقص واحد راه سون بيربونديكولير، ما لقيناش راه ماشي دونك عندنا الكوفيسيون ديريكتور ديال دي هو ناقص جوج، والكوفيسيون ديريكتور ديال ا بي هو واحد على جوج. نضربو ناقص جوج في واحد على جوج، نختزلو بجوج مع جوج تبقى لنا ناقص واحد. دونك فعلا راه ا بي و دي بيربونديكولير. كاين دابا نلقاو لي كوردوني ديال ام في السؤال السادس، لو بوين دانترسيكسيون افيك لاكس دي زابسيس بالنسبه لا دغوات دي. اذا كنعرفوا هذا البوين، هاد الانترسيكسيون ديال هذا الرسم هي رسمته باش نشرح لكم، ما نطلبش في الجواب. هاد النقطه دابا ديال التقاطع ديال لا دغوات دي مع لاكس دي زابسيس كيكون معروف الارتوب ديالها، ايكغيك ديالها كيساوي زيرو فين ما كانت، واخا تكون هنا واخا تكون هنا، هي تكون كتقاطع مع محور الافاصيل، راه تيكون ايكغيك ديالها زيرو. داكشي اش كتبت هنا ايكغيك ام ايكال زيرو، كتبقى لنا غير اكس ام. كناخذوا ليكواسيون ريدويت ديال دي هي موان 2 اكس بلس 2، كنعوضوا ايكغيك ام بزيرو، كنبقاو تنقلبوا على اكس ام. دونك زيرو تتساوي ناقص 2 اكس ام زائد جوج، غنجيبوا ناقص 2 اكس ام من الجهه الاخرى تولي 2 اكس ام كتساوي جوج. دونك اكس ام تساوي جوج على جوج اللي هي واحد. هكا كنكونوا حددنا اكس ام و ايكغيك ام راه كنعرفوه هو زيرو. بالنسبه للسؤال السابع قال لنا لي كوردوني دو ان بوين دانترسيكسيون دو ا بي اي لاكس دي زابسيس دي زوردوني، عفوا هنا راه كتبت لي دي زابسيس هي غلط، راه في السؤال طالبين لي زوردوني. اذا لو بوين ان، هاد لو بوين ان عاوتاني الا كان التقاطع مع لاكس دي زوردوني، الا كانت هنا راه لي زوردوني، عفوا راه كتبت لي زابسيس راه غلط، شوفوا السؤال راه فيه لي زوردوني. أه الا كانت هاد البوين هي نقطه التقاطع مع لي زوردوني كتكون معروفه باكس ديالها، اكس ديالها كيكون كيساوي زيرو فين ما كانت، واخا تكون هنا واخا تكون هنا واخا تكون هنا، هي خصها تكون تتقاطع، نقطه التقاطع مع محور الاراتب دائما كتكون معروفه باكس ديالها كيساوي زيرو. باش نلقاو ايكغيك كنمشيو لا دغوات ا بي، ليكواسيون ريدويت ديالها كنعوضو اكس بزيرو، باش نعوضو هنا بزيرو تخرج لنا ايكغيك ان ايكال واحد على جوج اكس ان زائد 3 على جوج. اكس ان هي زيرو، تبقى زيرو في واحد على جوج هي زيرو، تبقى لنا 3 على جوج. دونك ان ابور كوردوني زيرو 3 على جوج. بالنسبة للسؤال 8 اش لانترسيكسيون دو دي اي ا بي، عندنا ليكواسيون ريدويت ديال دي هي هادي وليكواسيون ريدويت ديال ا بي هي هادي. باش نلقاو هاد لو بوين اش كيكون معروف بجوج حوايج. اولا تيكون تينتمي
ا بي، يعني عندي الحق ناخذ ليكواسيون ريدويت ديال ا بي ونعوض هنا باكس اش وهنا ايكغيك اش، تيكون تينتمي لا دغوات دي، اذا عندي الحق نعوض هنا بايكغيك اش وهنا اكس اش. نجيو دابا نعوضو، ها هي ايكغيك اش عوضنا في ديال دي، ايكغيك اش كتساوي ناقص جوج اكس اش زائد جوج، هي هادي ديال دي، وناخدو عاوتاني ديال ا بي اللي هي ايكغيك اش كتساوي 1 على جوج اكس اش زائد 3 على جوج. حنا دابا حصلنا على واحد السيستيم ساهل نلقاو لا سوليسيون ديالو. كما كتعرفوا تحلوا اي سيستيم، غير هنا كاينه واحد الملاحظه، هنا عندك ايكغيك اش، هنا عندك ايكغيك اش، بلاصه ما تمشي عاوتاني تبقى تتقلب على السيستيم وتبقى عاوتاني كدير وحده من هذوك الطرق باش تحل السيستيم، راه ساهل دير غير هادي كتساوي هادي يبقى تلقى اكس اش، حيت عندنا كلهم فيهم ايكغيك اش. اذا هذا الطرف ديال ليكواسيون كيساوي هذا الطرف ديال ليكواسيون، حيت الطرف الاخر فيه ايكغيك اش ايكغيك اش. اذا هاد ليكواسيون الاولى كتساوي ليكواسيون الثانيه، اذا موان 2 اكس اش غادي تساوي 1 على جوج اكس اش بلس 3 2. غنوحدوا المقام، المقام موحد هو جوج، اذا خصني هنايا جوج، نزيد المقام موحد جوج ونضرب في جوج، ونزيد عاوتاني هنا المقام جوج ونضرب في جوج، نختزلو بالمقام، مشات جوج مع جوج مع جوج، تبقى لنا 2 فوا 2 هي موان 4 اكس اش، 2 فوا 2 هي 4، 1 اكس اش هي اكس اش بلس 3. غنجيبو اكس اش للجهه الاخرى تولي موان 4 اكس اش موان اكس اش تساوي 3، ونلوحو 4 للجهه الاخرى تولي موان 4، موان 5 اكس اش موان 4 اكس موان اكس اش هي موان 5 اكس اش، 3 ناقص 4 هي ناقص 1، دونك اكس اش تساوي ناقص 1 على ناقص 5، مشات ناقص مع ناقص تبقى لنا 1 على 5. حنا لقينا دابا اكس اش اون غوبلاسون دون ايطوال ولا دو زيطوال، كنعوضو في وحده من هادو اللي عجبك باش تلقى ايكغيك اش، بحال تلقى فيهم نفس النتيجه. اذا اختاريت انا نعوض في الاولى، هي موان 2 فوا 1 سور 5 بلس 2 هي موان 2 سور 5 بلس 2، نوحد المقام، هي موان 2 بلس 10 على 5 هي 8 على 5. اذا ها هما لي كورطون ديال اش. عاودوا هذا السؤال عافاكم راه مهم جدا، هو هذا السؤال 9. اذا السؤال التاسع قالوا لنا ليكواسيون دو دي بريم ليماج دو دي بار لا ترانسلاسيون ا بي. هنا راه نشوفوا هذا الشكل باش تفهموا مزيان. دابا باش نعرفوا باش نحددوا ليكواسيون ريدويت ديال دي بريم، حنا كنعرفوا عليه واحد المعلومه، هي باللي راه الصوره ديال دي، هاد دي بريم هي ليماج ديال دي باغ لا ترانسلاسيون ا بي. اذا اول حاجه ليماج دون دروات باغ لا ترانسلاسيون سي اون دروات باراليل ا سيلسي، زعما كتكون باراليل هذيك ليماج ديالها، كتكون باراليل لوريجين ديالها، وليماج كتكون باراليل، يعني دوك لي دروات تيكونوا باراليل. فاش يكونوا باراليل عندي الحق نكتب هادي لي كويفيسيون ديريكتور ديالهم تيكونوا قد قد، دونك ام دي بريم ايكال ام دي ايكال جوج، حيت ام دي عرفناها قبيله، عرفنا ليكواسيون ريدويت ديال دي. هذا دابا ليكواسيون ريدويت ديال دي بريم. الاشكال هو هاد بي، كيفاش نلقاو بي؟ حنا باش نعرفوا بي خصنا نعرفوا واحد النقطه كتنتمي لهاد لا دغوات. النقطه اللي عندنا الوحيده اللي كتنتمي هنايا هي هاد سي بريم ليماج ديال سي، حيت قالوا لنا قبيله باللي راه سي، السؤال الثالث قالوا لنا باللي راه سي كتنتمي للسي بريم، كتنتمي للدي عفوا. اذا فاش نديروا ليها ليماج غتخرج لنا ليماج ديالها في دي بريم، حيت دي بريم هي ليماج ديال دي باغ لا ترانسلاسيون ا بي. اذا اول حاجه خصني نحدد هاد لي كوردوني ديال السي بريم. ها نتوما كتشوفوا الا كانت سي بريم هي ليماج دو سي باغ لا ترانسلاسيون ا بي، دونك عندي الحق نكتب هاد الفيكتور ا بي كيساوي سي سي بريم. وإلا كانت سي سي بريم كتساوي ا بي، دابا هذا الفيكتور، دونك لي زابسيس ديال سي سي بريم غيساويو لابسيس ديال ا بي، ولابسيس ديال ا بي حددناه قبيله هو ناقص 4، دونك اكس سي بريم موان اكس سي غتساوي ناقص 4، ايكغيك سي بريم لوردوني ديال هاد الفيكتور غيساوي لوردوني ديال هاد الفيكتور، دونك ايكغيك سي بريم موان ايكغيك سي غتساوي موان 2. غنخرجوا هنا اكس سي من هاد الاولى سي بريم اكس سي بريم، نلوحوا اكس سي للجهه الاخرى وتنعرفوا السي بلي راه عندها لي كوردوني ديالها موان زان 4 عطينا لنا في المعطيات. غنعوضوا دابا بموان زان اللي هي اكس سي غتعطينا اكس سي بريم هي موان 5. بالنسبه لايكغيك سي بريم نفس الهضره عاوتاني، غنعوضوا بايكغيك سي اللي هي 4 وتعطينا ايكغيك سي بريم كتساوي موان 2 بلس ايكغيك سي اللي هي بلس 4،